هذا العدد اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا. عندكم 10 الغريزات هنا، خص يكون عندكم 10 ديال الطلعات. عندكم هنا 9، ديروا هنا 9. غادي نبداو على بركة الله. غادي نجيو لهاد البلاصة البنات وغادي نحسبوا 1 2 وغادي نشدوا في الثالثة. غادي نثبتوا الخيط ديالنا على هذا الشكل هذا، وغادي نجيو عاوتاني للجهة الاخرى وغادي نحسبوا 1 2 وغادي ندخلوا في الثالثة بهذا الشكل. غنخليو هذا الخويط شوية باين وغادي نعمرو فيه 5 ديال الغريزات. 1 2 3 4 وهذه 5. غادي نشدو في هاد العوينة هادي اللي حداها، نحاول نقرب لكم مزيان. كنزيرو البنات هاد الغريزة هادي وكنرجعو ونخدمو في هاد الغريزات اللي حنايا كونا هاد 5. 1 2 3 4 وهذه 5. غنهز عاود غريزة من هنا وحتى هي غنزيرها مزيان ونعاود نرجع عاوتاني في هاد 5 ديال الغريزات. نخدم اخر غريزة ونعاود نخدم هادي وحتى هي تنزيرها ونعاود نرجع تاني في الغريزات كاملين. هانتوما البنات عندي ملي كيتكونوا عندي هنا 1 2 3 4 والخيط اللي عمرت عليه هو الخامس. عندي 5 ديال السطور، ثبت هنا وجيت 1 رجعت 2 3 4، هذا دابا هو الخامس. دابا هذا هو الخامس البنات. غادي نشد ثاني في هذه الغريزة هذه بحال هكا، وغادي نخدم هذه الغريزة الاولى الثانية الثالثة. تيتكونوا عندي هاد 2 غريزات هما. من بعد غادي ندور شوية الخدمة ديالي وغادي نحسب عاوتاني عندي 1 2 1 2 ونشد ثاني في هاد الجنب هذا.